كل يوم هاد السعادة اللي راكم فيها حنا ما راناش غراب عليها. أجل يوفر لكم منظفات جد فعالة تتكفل 100% بكل نظافة بيتكم. أجل اللي يهمنا هو انتوما. مراد الاب اذا نوض الطوموبيل لازم تكون خرجه utile. في يارديز حجه وفرجه، الدراري يزهاو وتماك يلقاو كل حاجه. Grâce à la carte fidélité في ارديز تشري بلا ما تشوف ال prix، ديروها ديما في جيبكم، حاجه ما تولي غاليه عليكم. ارديس للجميع. مرحبا بنا عندكم يا ناس الخير، واش راكم؟ ان شاء الله ما طولناش عليكم. رمضان واعر والسخانه كاين، رانا سكتو برك. وين نلقاو البروده ندخلوا في ارديس، كاين البروده. كاش ما نلقاو واحد يخدم معنا une recette، ولا مراة، شيخ ولا عجوزه، طفل ولا طفله، ما تعرفوا بالك كاش ما نلقاو في الصبحية هذه. الناس راهي تشري، راهي لاتية مع les achats تاع الفطور، يخرجوا بكري قبل ما تقوى السخانه، عندهم الحق. شوف معايا كش وحده ولا كش واحد ولا كش ما لقيت، كش ما لقيت. يا خويا حوس مليح، شوفوا معاها بالك هي ترضى لنا. صباح الخير، واش راكي؟ لاباس؟ بخير؟ واش راكي؟ بخير؟ Ça va؟ الحمد لله. Je me présente، انايا الشيف امين. عندنا كوزينه لهنايا، كل يوم نخدموا مع un client ولا une cliente une recette اللي يختارها هو ولا يحب نختاروها له حنايا. Est-ce que ça vous intéresse؟ Oui, pourquoi pas. C'est bien. قولي لنا حاجة، مزوجة ماشي مزوجة؟ Oui, j'ai deux enfants. الله يبارك الله يبارك، ربي يخليهم لك. يبارك et ça fait plaisir. Donc عندك ما تبدعي لهم. Oui, محرز مجدة. هما مومو عينيك. Oui، استعرف بك. واش يحبوا ياكلوا؟ Comme tous les enfants, les frites, les steaks, les viandes, plutôt les cuisses, les gratins. نقصي لهم شوية les frites، c'est pas bon pour la santé. Oui, mais bon, في الصيف. معليش نقصي لهم شوية، معليش. Tout ce qui est bon, يحبوا les fromages, les gratins, les crèmes. هاي نسقسوا هنايا نشوفوا ولا عندهم de la bonne viande نشروكم، على بالنا بليك عندهم la bonne viande. On va voir s'ils ont les morceaux اللي يقدروا يكونوا يمشيو. حبيت ندير لك un plat اللي هو un gratiné، c'est-à-dire une tranche de viande de bœuf ولا de veau gratinée au four ب la tomate cerise. سقسيوهم ونعاودوا نرجعوا. السلام عليكم، واش راك حبيبي؟ Ça va؟ لاباس؟ واش ت proposer لي la viande de veau؟ واش كاين؟ انا حبيت ال filet، حبيت ال filet، حبيت حاجة اللي تروح في المقله ومن بعد تروح في ال four. واش ت proposer لي؟ بصح proposer، اعطيني une tranche تكون شابه، ما تكونش رقيقه في la tranche، لازم كل يوم تكون خشينه la tranche تاع la viande باش ما تكونش ما تنشفش من الماء تاعها. باش يقعد le jus هذاك. Toujours le jus. تقعد juteuse. Voilà مليح. مليحة مليحة، خليها كيما راهي ما تنحي لها والو باش le jus هذاك يطلع. Voilà merci beaucoup، يعطيكم الصحة، صحة فطوركم. صحة. عندك الحق شاكيتا، هذا c'est très important. هذه les achats qui se font dans des supermarchés ولا dans des hypermarchés، هذه ثقافة. صح. واش نقول لكم انا يا ناس الخير، لازم الانسان يتعلم يشري، كي يكون في un hypermarché عنده le choix تاع le produit وعنده le choix تاع le prix تاع السومه، c'est très important. لازم الانسان يجي يقضي في les surfaces كيما ارديس باش يعرف ويتعلم يشري واش يسحق، و pendant une يعني une durée de temps كيما نقولوا حنا une semaine، باش ما يقعدش كل يوم la quantité qui voilà داخل خارج باش يشري حاجة ولا زوج، يشري كلش على الضربة. Voilà اختي راهي عندها l'expérience وتشري عليه على ارديس كل يوم، وحنا نقولوا لكم ارواحوا معنا نروحوا الكوزينة نزيروا لها البولونات، تبعونا. مرحبا بنا عندكم يا ناس الخير، عاودنا ولينا عندكم مور اللي درنا les achats مع اختنا، ورانا رايحين نخدموا معاها le plat اللي قلنا عليه اللي هو la viande de veau gratinée. Donc هنا نقطعوهم كيما راكي تشوفي sur quatre باش نربحوا دائما la fraîcheur تاع الحاجة. هذه تندار غير les champignons frais de préférence. De préférence les champignons frais، ولا ما كانوش كاينين les champignons frais ما نخدموش، نخدموهم les champignons اللي يكونوا في disponibles sur le marché، donc c'est pas un problème du tout. Donc كيما راكي تشوفي نزيدو نتبعوه من الجهة الاخرى باش يزيد يحكم. وهنايا نحيوه، كاين une astuce لازم تعرفيها، نحيوه هنايا ونحلوه، نحلوا له هاد الجهة هادية باش يعني يكون دائما يقعد يشد روحو في الطهي وما c'est-à-dire ما يتعب. Homogène. Voilà، ماشي cuisson homogène pour qu'il ne rétrécit pas، c'est-à-dire باش الجلدة هذيك ما تعاودش تكمشو، ونعاودو نحطوه مباشرة فوق النار باش يحكم forme وحده الطهي. وهنا نحكمو la viande تاعنا، نحوها من فوق الفرن ونعاودو نديرو une noisette de beurre وكمية صغيرة من زيت الزيتون، ونحكمو المشرم تاعنا ونحطوه carrément يطيب شوية توم والبصل اللي كنا تكلمنا عليه au départ وقلت لك حطوه يطيب مع هاد les champignons هادوما. وهنايا تبعيني مليح، كيما راهوك نحطوه في الفرن carrément. كي تحبي ت sauter un champignon ولا كاش حاجة في المقلاة دائما تكون هذه مايلة وتعاودي ترجعيها هكذا، هذا هو le geste. OK. وهنايا نديرو شوية تاع الماء، ما لازمش نكثرو بزاف، نديرو شوية تاع الماء باش نعاودو نطلعو les sucs ولا البنه من القاع تاع المقلاة ولا تاع le wok. Voilà، ونخليوها elle réduit un petit peu باش مع الاخر on va يعني écrémer ونزيدو شوية le fromage ونابيو بها la viande تاعنا اللي راهي ت gratiner وداخل الفرن. راكي تشوفي c'est rapide، recette rapide facile ماسيل légère وشابه et moderne en même temps. Donc الانسان لازم دائما يخدم يعني امور جديدة voilà. وهنايا قلت لك نزيدو الكريمة الطازجه تاعنا، ونحركو ونخليوها. هذيك la crème fraîche كاين هذيك légère épaisse، هذه هي c'est une crème liquide. Voilà هذيك c'est faite pour les sauces، pour écrémer يعني les soupes، donc pour plusieurs choses. Donc voilà، وتقعدي toujours تخدمي بيدك. Voilà وهنا نزيدو لها شوية تاع la noix muscade في الطهي نتاعنا pour donner du goût la saveur. Et de la saveur. عندك la cuisson au four sur salamandre، c'est-à-dire تشعليها من الفوق pour gratiner وتشعليها légèrement من تحتها باش تكمل الطهي تاعها. عندكم من 6 دقائق الى 7 دقائق في الفرن داخل le four. هنايا c'est 1:30 de chaque côté وتعاودي تدوريها. هنا la sauce تاعنا راهي واجدة، نحطوها de côté. كيما راكي شتي on a récupéré les sucs تاع la viande اللي خدمنا فيها، donc البنه تاع اللحم راهيك دائما راهي لداخل. Voilà هنا نطفيو له. حنايا ماذا بينا تروحي تقعدي من هيها تسطالي، تفضلي تسطالي معانا le temps اللي حنايا نطويو الكوزينة. نتوما تاني يا ناس الخير ابقاو معانا ما تروحوش، le temps اللي نعاودو نسقمو الكوزينة تاعنا ونولوا لكم، ابقاو معانا. Voilà donc هذا هو le plat. بالك تاكلي يعود الفوقاني يسلك 60 يوم يا تراكي ترجعيهم. Donc احرزي وبصحتك. وانا نقول لك ماشي غير طيبنا لك ولا جبناك وطيبي معانا، ممولين الحصة اللي هما Aigle لتنظيف مواد التنظيف المنزلية و l'hypermarché ارديس و magasin مايده، ما خلاوكش تروحي هكذاك، قالوا لك نعطيو لك هدايا قيمة اللي راكي رايحة تروحي بهم، واللي هو عندك Aigle لمواد التنظيف المنزلية عطالك ولا هدالك un chèque d'achat ولا صك شراء اللي حتشري به هنايا في l'hypermarché ارديس، والمقدر ب 10,000 دينار جزائري. بصحتك. Voilà. Magasin مايده اللي هو معروف واللي راهو كيتباع هنايا في l'hypermarché ارديس وفي جميع التراب الوطني، راهو يقدم لك وصفات قيمة اللي راح تخدمي بهم في هذا رمضان، ايضا يفيدوك وتقرايا كي تكوني قاعدة، وفيه حتى الوصفة اللي خدمناها انا وياك. Donc vous allez garder comme souvenir، c'est en guise de travail اللي درناه كيف كيف. تفضلي. و l'hypermarché رضوان، l'hypermarché و l'hypermarché ارديس يقدم لك هاد le robot multifonction، voilà اللي يعطيه لك باش تعاوني به روحك، ما تدلكيش بيدك في العجين، تعجني به normal. Voilà la souffrance c'est bon، مازال غير الخوا يسوفريو معاك في الدروس، راكي تزيري فيهم روحي غير بالعقل. واش نقول لك، هاي الكاميرا للعائلة، الاحباب، الاصدقاء في هذا رمضان، champ libre، اهضري على روحك. Voilà نتمنى لكم، طلعي شوية الميكرو. Voilà رمضان ساعة كريم ليا لعائلتي، ma mère، mes enfants، ماجدة محرز، à toute ma famille، mes amis. Voilà. والاهل والاصدقاء وخالاتي العزيزة. انتوما يا ناس الخير ما تروحوش، بقاو معنا غدوه ان شاء الله رانا نعاودو نجيبو مراة ولا راجل، شيخ ولا عجوزه، طفل ولا طفله، ما على بالناش شكون، l'essentiel بقاو معنا، la surprise تبقى دايما في شهر رمضان هذا. الحاجة ادعي لنا بالخير يا ناس الخير. سلام وصحة فطوركم. كل يوم هاد السعادة اللي راكم فيها حنا ما راناش غرب عليها. Aigle يوفر لكم منظفات جد فعالة تتكفل 100% بكل نظافة بيتكم. Aigle. اللي يهمنا هو انتوما. مراد الاب اذا نوض الطوموبيل لازم تكون الخرجه utile. في ارديز حجه وفرجه، الدراري يزهاو وتماك يلقاو كل حاجه. Grâce à la carte fidélité في ارديز تشري بلا ما تشوف ال prix، ديروها ديما في جيبكم، حاجة ما تولي غالية عليكم. ارديس للجميع.